بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم الله عليك يا شيخ شعباني. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل يا شيخ سيد تولي ما شاء الله. أولئك هم الصادقون أحسن الله يفتح عليك، الله يفتح عليك يا شيخ شعباني. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم ما شاء الله شيخ شعباني، ما شاء الله ما شاء الله. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون نعم البداية حبيبي شيخ شعباني ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم هذا الجمال يا شيخ شعباني. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا
شعباني ما شاء الله حياك الله جمال وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله هكذا ما شاء الله حلوة حلوة ما شاء الله. بسم الله قل أتعلمون الله بدينكم والله
السماوات وما في الأرض كده يا حبيبي ما شاء الله. والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم يمنون عليك قل لا تمنوا علي بل يمنون عليك أن أجملت يا شعباني. إن شاء الله هكذا. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم والليل ما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله.